يعتبر جلد الذات النهارده هيشتغل، لان النهارده 31/12 واخر السنه وكده، وكل واحد بقى كان حاطط قائمة أهداف كبيرة جدا جدا كان لازم يحققها، وإن هو كان هيركب على فيراري ولامبورجيني والحاجات الغريبة دي. لكن ذاتس انف يا صديقي. يعني حاول إن أنت خلاص، ما حصل لك، اعتبر إن أنت حصل لك ضربات في حياتك السنة دي، وإنك عادي يعني حققت ما حققتش في سنين جاية كتير قدام. طالما ربنا، دي طبعا بحطها دايما قدامي، طالما ربنا كل يوم بيصحيني، يبقى انا لسه قدامي فرصه ان انا اعمل حاجات كتير جدا في حياتي. انا النهارده مثال والله، يعني مش اللي انا بحكي كده وخلاص، لا انا حرفيا كنت حاطط حاجات كتير جدا ان أنا احققها السنه دي، وما حققتش حاجه منها. ولسه قبل ما اعمل الفيديو ده كنت عامل احلام جديده. عادي، طالما انت لسه ربنا بيحييك، طالما انت ربنا بيحييك قادر تشتغل على احلامك دي. فما تحطش فكره انك، يعني مش عايز اقول ان انت ما تقعدش تجلد ذاتك من الاخر. يعني حاول ان انت ما تقعدش تجلد ذاتك، وانك وحش، وانك ايه ده، في ناس كتير حققت احلامها، والسوشيال ميديا والانستجرام والحاجات الجميله دي كل ده فيك يا صديقي. واحنا عارفين، وانا عارف، والدنيا كلها عارفه ان الكلام ده فيك. مفيش واحد مثلا يجي يقول لي اصلا الشخص الفلاني حقق احلام وانا ما حققتش. لا، كل واحد ربنا بيحط له وقت معين ان هو يحقق احلامه. طالما انت بتسعى، وانك بتحاول انك تشتغل على نفسك، وانك دايما بتطور من نفسك ومن حالك ومن لغتك والحاجات الجميله دي اللي احنا دايما بنحكي عليها، فقشطه. ما تسيبش فكره ان الشيطان يخش لك من الحته دي ويقول لك ايه ده، انت ما حققتش اي حاجه في حياتك، انت شخص فاشل. لا يا صديقي، انت مش شخص فاشل، انت شخص في عقبه كانت قدامك السنه دي. عادي، اشتغل على نفسك السنه الجايه، ولو ما حققتش السنه الجايه حقق السنه اللي بعدها، وحقق السنه اللي بعدها. بس الفكره هو انك تحقق، هو الفكره انك تحقق، مش فكره ان انت حاطط لي شويه حاجات كتير جدا جدا في حياتك وما بتحققش حاجه. هي دي بقى الكارثه. هو انك المشكله انك ما بتحققش، لكن الفكره هو انك تحقق، سواء بقى على المدى البعيد او المدى القريب مش هتفرق. الفكره هو انك تحقق الحاجه دي، هو انك حاطط مثلا حلم ان انت توصل لحاجه معينه. يعني مثلا حاطط حلم ان انا اوصل لده، بص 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 بص, بص اللي ورا ده، بص اللي ورا ده، هو ده ان حلمي، ده حلمي اللي انا بسعى له كل يوم، ده حلمي اللي انا بحلم بيه، ان انا اوصل لفكره ال 100,000 سبسكرايب، وان انا اوصل لمليون سبسكرايب والحاجات. بس انا كل يوم بحاول، كل يوم بحاول ان انا في الاوضه الجميله دي، بص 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 بص. هي دي الحاجات اللي انا شغال بيها، حاجات بسيطه جدا. يعني كل دي الاوضه اللي انا بصور فيها دي، هي اللي بنام فيها، ودي اللي انا قاعد فيها وكل حاجه، ودي اللي انا بذاكر فيها وكل حاجه. بس الفكره فكره هو اني كل يوم بحاول، ان انا كل يوم بحاول ان انا ولو 1%، ان انا كل يوم اجيب مشترك مثلا. يعني أنا مثلا حاليا احنا داخلين على 600 سبسكرايب. هل انا مش حلمي ان انا اوصل ل 10,000؟ طب اقول لك حاجه، انا قبل ما اعمل الفيديو ده كنت كتبت في قائمه اللي انا الحاجات اللي انا عايز احققها السنه دي، هو اني اوصل ل 10,000 سبسكرايب. طب انا هعمل ايه؟ هحاول كل يوم بقى اتعلم مونتاج، اتعلم سكريبت جديد، واحاول ان انا اعمل حاجات كتير جدا، واحاول ان انا اتعلم صمنيل بس اهو، ان انا مثلا كنت حاطط ان السنه دي ان انا هوصل ل 1000 سبسكرايب، بس ما حققتش الحلم ده وما وصلتش. خلاص بقى اسيب اليوتيوب. امال انا هوصل لده ازاي يا سيدي؟ كل يوم هقول لك هوصل لده ازاي، هوصل لده ازاي. ما هو انا لو حققتش الحلم اللي انا عايزه، يبقى انا لا مؤاخذه مفيش فرق بيني وبين اي كائن تاني. الكائن التاني ما بيحققش حاجه ليه؟ علشان هو ما عندوش احلام، هو عباره عن ان هو عايز ياكل ويشرب وقشطه. لكن هل هو بيحاول؟ لا، ما بيحاولش. كل يوم هو عارف هو بيصحى، الشخص الفاشل هو عارف ان هو بيصحى الحياه الروتينيه الفاشله اللي هو قاعد فيها دي. لكن انا شخص عايز اوصل للحاجات اللي انا قلت لك عليها. مثلا عايز ان انا اوصل لليفل معين في اللغه الانجليزيه، عايز اوصل لحاجه معينه، عايز اوصل لتارجت معين في اللغه الانجليزيه. بس هو اني كل يوم بحاول ان انا اتعلم فوكابولري جديد، ان اتعلم جمل جديده، احاول ان انا اتعلم سبيكنج جديد، احاول ان انا اسمع listening كتير، احاول ان انا اسمع جرايد وان اقرا جرايد والحاجات دي كلها. فاني كل يوم بحاول. لكن انك تقف عن المحاوله، هي دي الكارثه. هو انك ما تفكرش ان انت تحاول خلاص بقى، انا ما حاولتش السنه دي، خلاص بقى لو انا اسيب بقى السنه الجايه والسنه اللي بعدها. لا، حاول انك تجرب تاني،
وتالت ورابع وعشر. طالما ربنا كل يوم بيديك الحياة، هو انك قادر تكمل. في غيرك خلاص مش قادر ان هو يكمل خلاص. واكتر حاجة كنت سمعتها من شخص قال لك لو انت عايز تعرف ايه اكتر مكان يوجد فيه احلام وافكار، هي المقابر. ياما ناس ماتت وهي ما حاولتش ان هي تسعى للحلم بتاعها. خلاص هو اعتمد فكرة ان هو حلم وان انا هصحى منه وخلاص على كده، لكن ما حاولش ان هو كل يوم يسعى. انت لو سعيت 1%، واحد بس، واحد كل يوم في المية، هو انت مش هتحس بيه، بس 1% كل يوم، هتوصل لاخر السنة. لا، في فرق كبير. وده بالظبط اللي جيمس كلير، استاذ جيمس كلير كان بيحكي عليه في كتاب اتوبيك هابتس بتاع العادات الذريه. وانك لو كل يوم بس ان انت تسعى 1% من النجاح، انك بتسعى بتغير من حياتك. بس هي الفكره انك تسعى وانك تحاول وانك تجرب. ما تسعاش يوم وتسيب 10. لا، انت كده بتسعاش، انت كده بتستعبط، انت كده بتستعبط على نفسك. اصل انت بص، مش مستني كلام عمر مثلا هيجي هيقوله لك، لا، انت مستني نفسك هي اللي تيجي تقول لك كل يوم احنا لازم نشتغل على نفسنا، احنا لازم نطور من نفسنا، احنا لازم نسعى. علشان في ناس مستنيه ان هي تشوف مثلا احمد ان هو فاشل او عمر ان هو فاشل. يعني مثلا الصوره اللي ورا دي، ياما الناس قالت لي انت تافه وما بتعملش حاجه عدله وانك مش هتنجح وانك طالما فيه دي بتدخل من هنا وتطلع من هنا، خلاص قشطه. انا بالنسبه لي قول زي ما انت عايز، لكن حاول انك دايما تسعى ولو 1% كل يوم. هتوصل لاخر السنه عندك كميه تغيير في حياتك جذريه حرفيا غريبه جدا، ومش هتحس بيه. ال1% كل يوم ده مش هتحس بيه، لكن بعد 365 يوم، 365 يوم هتحس بيه. فحاول انك كل يوم تسعى ولو 1% بس. اشوفك على خير في السنه الجايه، وانت اكتب لي في الكومنتات تحت انا حققت حلمي.